يلنجي الغرام والانتقام يا بنات. بسم الله. الحبة ماسكة حالها، طلع دايبة. نعمل يلنجي. البصل هاي اللي فرمته بالمفرمة بدي احوصه لما يذبل. هون فرمت بندورة. انا ما بحب بصراحة احطها نية، في ناس بحبوا يحطوها نية البصل، بس انا بحبش على يرجع. شايفين بلش يذبل، فبنضيف البندورة بس هيك، بس شوي يعني بحرارة البصل. حطيت فلفل اسود وبنحط نعناع ناشف، بس بضيف 2 ورق ماجي او ملح زي ما بدكم. ضفت مالكة صلصة عشان اللون، لأن البندورة عندي ما كانت حمرا. تمام، بدكم تضيفوا ملح ليمون ضيفوا. هنا رز مصري نكعته، وبعدين فرمت كمية بقدونس. تمام، راح احط قهوة، قهوة، نحط قهوة بس مالكتين. هيك جهزت حشوتنا اليلنجي. الله، ما انا بتشموا الريحة. صرنا نحركها، ما فيش بعد تحريك الايد يا بنات، لا تقولوا لي واقول لكم. طلع حامضة. نبلش لف يا بنات. بدي اعمل يلنجي ما حدا بيفهم، ما حدا اكله في حياته كلها، معمول بكل حب. شو الخلطة طالعة. عندنا هون شوية طماطم شايفينها، بحط كنار، يعني ما بحبها بمي، فانتوا براحتكم تحطوها بمي وليمون، اشي رجعلكم. شوية ملح ليمون، اكيد دبس رمان عشان يطلع اللون اخضر زاهي فسفوري. شفتوا هاي الكركم هيك بس، ما بتعطي، ما بتخرب النكهة، بس تعطيكم لون خيال به اللحمة. مي بس بدنا نضيف السادة. هنا ورق زبدة بدلته، وبدي اغطي الدوالي لان الدوالي بدكم اياه يضل اخضر، لازم ما تشمموه الهواء. بعدين نحط عليه السكر وزيت زيتون، زيت زيتون عشان اللمعة. خلصنا طبعا هيك يا بنات، غير اخليها لما تغلي تبلش تصفر بنونس عليها على الاخر. الدوالي هاي الطنجرة فنانة ما شاء الله لا قوة الا بالله. طبعا بديش اشيل الغطا عشان ما تسود، اذا شلتوها وهي ساخنة زي هيك غير تسود معكم، الا اذا بدكم تاكلوا فوري. شوفوا لونها، شوفوا شوفوا ماسكة حالها لحقت شامل. خلونا نكبس الدواليات يا حبيبات قلبي. دولا يلنجي على طريقتي أنا، أذكى شي بالتاريخ تغميسة حامض. بسم الله ما شاء الله. wow wow wow، شوفوا كيف خضر أخضرانيات بماسكة حالها. طلع دايبة دايبة دوبان. بتدوب. نقطت حالي ولبسي فاتح. لازم تجربوا الدوالي على طريقتي. إذا ما أكلت اليالنجي زي هيك ما تاكلوها. شوفوا شوفوا wow.